يا ولا famille، السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس بخير؟ كيفاش دايرين؟ كي دايرين الاحوال ديالكم؟ كي داير العائلات ديالكم؟ كي دايرين ولادكم، عائلاتكم، والديكم؟ كلشي مزيان؟ j'espère تكونوا كاملين بخير وعلى خير. غبرت عليكم بزاف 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 على اليوتيوب، والصراحة على حسب كل واحد والظروف كيفاش، ما بقيناش كيما شحال هذا نفلوغيو، mais يجيب الله ان شاء الله شي نهار ما تعرف. غير جيت بغيت نسول فيكم واش مزيانين واش ما مزيانينش، واش باقيين حيين ماشي حيين. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ما بقى والو لرمضان، يدخل عليكم بالصحة والهنا ان شاء الله. تصوموا وتكونوا قراب من عائلاتكم، اللي ما قريبش مع العائلة ديالو ما فيها باس، الواحد يصبر وصافي، الواحد يصوم صيامو ويصلي صلاتو وصافي. كي بعض المرات كيكونوا ظروف انك ما تقدرش تكون مع العائلة، ولكن c'est pas grave، ما عندك ما يدير، دي سنة الحياة. واللي مع العائلة ديالو مزيان وهذيك. المهم j'espère تكونوا كاملين مزيانين. عارف راسي غبرت عليكم كما قلت لكم، وهو والله الصراحة ما بقيت عارف واش هذاك الشيء ديال ال vlogging، ما بقيتش عارفه ما كيفاش ندير نشرح لكم، واش الشغف ما بقاش، واش je sais pas. النهار الاول كان عندي واحد الجنونيه تاع الاستمرار، mais دابا راكم شايفين مع الدنيا كي دايرة والزمان كي داير والوقت كي دايرة، ما كيبقاش عندك داك الخاطر تاع تبقى تهز الكاميرا، دير les story time، تعاود حوايج زوينين، دير les réactions، دير ال vlogging، اللي هما بزاف ديال الحوايج. mais بعض المرات هكا كيصرا بزاف، كيصرا هكا، كيكون الانسان ماشي ديما غادي عاوتاني كيكون ديما فرحان وماشي ديما يكون حزنان، حيت هذه هي الدنيا، مرة تخرج هذه، مرة تخرج هذه، مرة هذه، مرة تقدر تبدل، مرة هذه. mais هاد اش رايك تلفت لي كما قلت لكم الخوت. بعض المرة ال vlogging راه ماشي ديما كيبقى عندك ليه الخاطر. هو ماشي هو شو هو بصفة عامة ماشي يوتيوب، ماشي يوتيوب في الحياة عامة، في الخدمة، في القراية، في الحياة عامة، ماشي ديما كيبقى عندك واحد الشغف في واحد الحاجة. بعض المرات كتكون كتريني وكتكون كتحماق على ال sport، كتوصل لواحد المرحلة عاوتاني ما كيبقاش راشقاتلك على ال sport، كتكون خدام ما تبقاش راشقالك على هادي، كتكون تقرا ما كيبقاش يعجبك داكشي اللي كديرو، كتبقى دير يوتيوب، كتجي واحد المرحلة ما كيبقاش عندك الخاطر نهائيا انك تهز الكاميرا ولا تصور ولا توري شي حاجة ولا تدوي على شي حاجة، حيت الدنيا هكا. حيت ما يمكنش الانسان يبقى ديما غادي غير الفوق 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 الفوق، ضروري ما يفوتوا عليك شي حوايج في الحياة اللي خاصك تعاود تفكر مزيان واش داكشي اللي كدير واش سلاك ما سلاكش، مخرجك ما مخرجكش، هاد الحاجة هاد الحاجة هاد الحاجة هاد الحاجة. OK bien، دابا نشرح لكم واحد القضية بالنسبة لليوتيوب. اليوتيوب فيه بزاف ديال المحتويات اللي تقدر ديرهم، ولكن المحتويات على حساب الناس اللي كيتفرجوا فيك في القناة، واش هما راضيين بداكشي اللي انت باغي ديرو او لا ما راضيينش به. كاينين الناس اللي كيعجبهم يشوفوا la mécanique، غادي دير لهم تما مثلا la mécanique، شي وحدين ديالك ما غاديش يعجبهم la mécanique، غادي دير les story time، عاوتاني كاين اللي يعجبو وكاين اللي ما غيعجبوش، غادي دير vlogging، كاين اللي يعجبو وكاين اللي ما يعجبوش، يعني كل واحد وكيفاش داير. OK متفاهمين؟ هذيك باش تلقى مثلا الناس اللي كيبغيوك واللي متبعينك واللي vrai متبعينك من 2019 ولا 18 على واحد الحوايج اللي كيبغيوهم فيك. الناس الجداد اللي كيدخلوا عندك ما كيكونوا ما كيعرفوش دوك الحوايج، ما كيكونوا ما يعرفوش القصات ديالك، شكون انت، من اصلك، من جيت، من هادي، فين ساكن، شنو كدير. ديما الواحد جديد ما كيكونش عارف، mais c'est pas grave. ولكن قبل ما تكملوا هذا الفيديو هذا خليو واحد زر تاع ال like، اللي بغى يخلي commentaire على الراس والعين، ما كاين حتى شي مشكل، خلي commentaire فيدونا باي حاجة، فكرة، شي حاجة اللي طاحت لكم على البال. ولكن ما تنساوش واحد الزر تاع ال like، وخليو شي commentaire كما قلت لكم زوين، وبارطاجيو هذا الفيديو مع ناس اخرين. OK كما خليناها قلت لكم ماشي ديما المحتوى اللي انت مثلا كديرو غادي يعجب بزاف ديال الناس. تقدر انت دير واحد الحاجة والناس كيبغيو حاجة، تقدر دير ديك الحاجة وعاوتاني الناس اللي عندك دابا، الناس اللي عندك قدام تقدر دير لهم شي حاجة من داكشي اللي كيبغيوه الناس الجداد. الناس القدام ما غيبغيوهاش، يعني الجداد غادي يبغيو داكشي الجديد، والعكس عاوتاني صحيح. لذلك يعني كما قلت لكم اليوتيوب ماشي واحد الحاجة اللي سهلة. دابا بزاف ديال الناس كيحسبت لهم حقا ما كاين ما يدار، راه نهز كاميرا ندوي كيطلع فيديو. لا، يوتيوب فيه الفكرة، فيه واش تخدم لك ولا ما تخدملكش، فيه واش المتتبعين ديالك الاوفياء اللي كيبغيوك واش غادي يعجبهم الفكرة ولا ما تعجبهمش. فيه التصوير، خاص تكون ال qualité مزيانه، خاص يكون الصوت مزيان، خاص تكون بزاف ديال الحوايج زوينين، خاص يكون داكشي اللي مكتوب في العنوان ولا في ال miniature يكون هو اللي كاين في الفيديو، ماشي تكتب حاجة باش تجيب المشاهدات وفي الدخلة تاع الفيديو تلقى واحد الحاجة اخرى. OK، متفاهمين. ال miniature تكون تاهي شي qualité، تاهي شي حاجة زوينه، الموضوع يكون كيفيد الناس، كيوصل القلوب ديالهم، كيوصل القلب تاع المغاربة ديالنا كاملين ولا العرب بصفة عامه، تحياتي لهم كاملين. يعني اليوتيوب حيتاش الناس بزاف كيحسب لهم اليوتيوب انني كتهز كاميرا صور طلع في اليوتيوب باش ما جات ارا نكتبوا العنوان شاهد منا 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 شي تخربيقه هاك، وفاش الواحد يدخل يلقى حاجة اخرى. ما يمكنش. اليوتيوب راه كيما نقولوا كخدمة كمشروع. يعني علاش انا في نظركم les فيديوهات بعض المرات كنسمح فيهم، ما كن lance لكم حتى شي فيديو، حيت ما نقدرش نبقى كيما كنقولوا بالمثل ديالنا المغربي كور وعطي العور، يعني غير نصور ونعطيكم، نبقى نصور ونعطيكم فيها، نبقى نصور لكم جوج فلوغات في النهار، ولكن داكشي اللي يجيكم حامض غيجيكم حامض. علاش الناس اللي كيكونوا youtubers حقيقيين ديال بصح كتلقاه ما بين الفيديو وما بين فيديو اخر كيكون واحد الوقت طويل، انت كتقول يمكن راه ميك علينا، ما راش يبغي يصور لنا، وهذا ما كيبغيش يطلع لنا les vidéos، علاش حنا متبعينه. يقدر مثلا الى لاح لك vlog نهار الاثنين مثلا، كيلوح لك vlog من الاثنين لاثنين، انت في ديك الوقيته هذيك من الثلاث حتى لحد انت تقول يمكن هو راه مريح، راه يدور، راه مساري، راه يعيش. لا، يقدر هو يصور لك شي فيديو اللي يصوروا لك لقطات، ياخذ له وقت طويل، يصوروا نهار الاثنين، نهار الثلاث يصور شويه، نهار الاربعاء يصور شويه، يعني يصور لك فيديو طويل، وعاوتاني كل المونتاج يطلب لك واحد النهار ولا يطلب لك واحد اليومين، عاد يطلع لكم الفيديو بواحد ال qualité زوينه، واحد الفكرة زوينة. هادي انت كتبقى تقول لا حقا راه كيتكبر علينا، راه عنده les abonnés، راه non. هذيك تتبقى تعطي les vidéos كل نهار ولا كل نهار تعطي فيديو، تعطي جوج فيديوهات في النهار، راه ساهله اي واحد يديرها. راه من غدا غدا تهز كاميرا، السلام عليكم خوتي، منا منا منا، طلع او طلع. لا، اليوتيوب كخدمه. نعطيكم خير مثال الافلام. الفيلم كيجي وكيتصور غير هكاك، كيجلسوا مده وهما يصوروا فيه ونهارات وشهور، وكاين الفيلم اللي كياخذ لهم حتى العام عامين وهما كيصوروا فيه، كلع لقطة زيد لقطه، monter الصوت، جيب هادي جيب هادي، جيب الفكره، لصق هنا الموسيقى هنا، عاد كيعطيو اللي كيتفرج باش يعجبو الفيديو. بطبيعة الحال هذيك تاع غير ديرو عطي ماشي معويدنا، حيت حنا في الاول فاش بدينا اليوتيوب بديناه في الوقيته اللي كان اليوتيوب كما نقولوا هذيك هي الوقيته اللي كانوا الفلوغات بداو كيزهاو، ما بين 2018 2019 بداو الفلوغات كيزهاو. وانا في هذيك الوقيته اللي بديت ومني انا ومن بزاف تاع ال youtubers كانوا كيديروا ديك الخدمه، ولا كنا كنديروا ديك الخدمة تاع اننا كيفاش غادي نقول يعني تاع professionnel، يعني خاصك تصور مزيان، خاص الصوت يكون مزيان، خاص الجرافيك مزيان، الموسيقى مزيان، كلشي على حقه وطريقه. من بعدها في واحد le moment تما فين بداو كيبانو شي youtubers، انا ما كنهاجم حتى شي واحد ولا كنقول على شي واحد شي حاجه، اللي بداو غير كيهزوا الكاميرا صور اعطي، ما كاين لا مونتاج لا صوت لا تقطيع لا والو، الفيديو كما هو يتحط، ما كاينش المونتاج. لو كان تعطيهم application ديال المونتاج تقول له monter فيديو ما يعرف يمونطيه. اقسم لكم بالله الا كاينين الناس عندهم بزاف تاع les abonnés وعندهم بزاف تاع les فيديوهات كيلوحوا الفيديوهات غير هكاك، اقسم بالله وتعطيه شي فيديو ديالو هو تقول له هاك مونطيه، والله ما يمونطيه، ما عرفش هو المونتاج، ما يعرفش يمونطي، ما يعرفش exporter، ما يعرفش ال miniature، ما يعرفش مين يجيب les icônes، ما يعرفش مين يجيب les hashtags، والو. هذا علاش كنقول كاينه خدمة professionnelle وكاينه خدمة عاديه. OK، و by the way بالنسبة للناس اللي باغيين، راني عاد درت واحد تيك توك جديد او غادي تنزلوا لتحت، حيت كانوا عندي جوج، عندي واحد ديال l'Espagne وواحد ديال la France. بالنسبة للناس اللي ما عارفينش راني تنقلت، ما بقيتش في l'Espagne، تنقلت هنا la France. المهم غتلقاوها هنايا في ال description لتحت، غادي تلقاو عندي تيك توك وغتلقاو حتى انستغرام، الا قدرت نخلي لكم حتى انستغرام. وان شاء الله الا بان لي شي دعم ديالكم على الراس والعين، راه غندير لكم شي فيديوهات هنا في la France ناضيين. الاسواق، les produits تاع المغرب، الحوايج الرخاص، نوريكم البلايص هنا فين تمشي تقضى رخيص، فين تمشي تشري هادي تشري هادي تشري هادي، شلا ما يتشاف. عاوتاني فرنسا عالم اخر، ولكن الا لقيت النيت كاين التفاعل، ما كاينش تفاعل ما عندي علاش غادي نصور، désolé. وبغيت نقول تحياتي لهاد الناس كامل اللي كتبعني، اللي عندي في القناة ولا اللي ما عنديش، واشتركوا في القناه، فعل داك الجرس وطع البوطونه الحمراء، راه ما تخسر والو. وبالنسبة لل like راه فابور gratuit، او طع بوطونه، والله ما تخاف ما يصرالك والو، والله ما تخلصوها، وطع ال like وبارطاجيو الفيديو. وكما قلت لكم نتمنى لكم رمضان سعيد كريم، ويدخل لكم بالصحة والهنا، وتصوموا وانتم مرتاحين وقرابين من عائلاتكم. وكما قلت لكم الى لقيت support في هذا الفيديو هذا راه غادي نوريكم بزاف ديال الحوايج هنايا في la France بطبيعة الحال، نوريكم les vêtements، الماكله، المساريه، بزاف ديال الحوايج نوريهم لكم. وصافي هذا ما كان في هذا الفيديو هذا. السموحات الى تقلت عليكم ولا صدعتكم ولا شي حاجة. صافي هذا ما كان الخوت، وان شاء الله حتى الا كنت غادي نبدي بطبيعة الحال ال contenu حيت غادي ندير لكم جوج تاع les contenus، بصح الا كان support جوج تاع les contenus، واحد برا وواحد هنا في الدار في البيت، باش الا كنت غادي نبدي هنا في البيت نوجد لكم ال matériel، الضو، ميكروفون، هادي هادي هادي، باش هداك الشيء يكون professionnel. OK، وصافي هذا ما كان. تهلاو لي فراسكم، ونشوفكم ان شاء الله المرة الجاية الا كان شي support. ودير like، دير like، راه ما غتخسر والو، دير like، راه like و subscribe و partage راهم فابور. حنا مسلمين وخاصنا نعاونوا بعضياتنا ونوقفوا مع بعضياتنا وندفعوا بعضياتنا لقدام. وإلا كما قلت لكم كان شي محتوى اللي هو فعلا نقي تبعوه، بغا la mécanique، بغا الطبخ، بغا الصباغه، بغا les vlogs، شي واحد كيدير les vidéos فعلا نقي وكيدير لكم فيديو professionnel وكتحسوا بالخاطر ديالو لداخل، كيدير لكم فيديو نقي، تبعوهم. انت خويا كتعجبك شي حاجة ديال الضو ولا شي حاجة، تبع شي واحد اللي يكون كيشرح داكشي مزيان. انت كيعجبك داكشي ديال les vlogs، تبع شي واحد كيدير les vlogs. انت كيعجبك داكشي ديال السفر، تبع شي واحد كيدير داك ديال السفر. الضو تنطفى، انا ما فهمتش علاش، غنحاولوا نشعلوه. اوا جا حيت عنده réglage، ديال الوقت. OK، بقاو كتبعوا الناس اللي كيديروا des vidéos اللي انت في داك المجال كيعجبك. خطيكم داك التخربيق تاع تبقاو تابعين التفاهات، الشوهه، هذا تزوج هادي، هذا طلق هادي، هذا ضرب هادي، هذا كيرا على هذاك، شاهد قابل الحذف، شاهد روتيني في ما نعرف شنو. المغاربة ولا العرب بصفة عامة بعدوا داكشي، راه ما يفيدكش. روح شوف لك شي حاجة اللي غتفيدك. انا ما كنقولكش تبعني ولا شي حاجة، بغيتو ما تتبعنيش كاع ما تتبعنيش. انا كنقول لكم تبع شي حاجة اللي vrai غتصيب فيها راحتك، ولا شي حاجة اللي غتنفعك للسفر، للخدمة. مثلا باغي تجي لفرنسا ولا اسبانيا وما عارفش مين تقضى، ما عارفش فين تمشي، ما عارفش فين تجي، تفرج في حوايج اللي هما مفيدين. كما انا اقسم لكم بالله، انا فاش كنهز تليفوني كنتفرج مثلا في الفيسبوك ولا في تيك توك ولا في الاخر، كنتفرج كندير متابعه لهذوك les contenus اللي انا كنبغيهم، اللي vrai كنحتاجهم في حياتي اليومية، غادي يفيدوني في حاجة اخرى. والله ما كنتفرج فيها باش ما كانت، ما كنتفرج. وكي جاتكم الكور والله ما كنتفرج فيها، كنتفرج يا في المغاربة شي بعضين، وفي العرب، في الدول العربية، الاردن، السعودية، الامارات، دبي، هذه الكور والله ما كنتفرج فيهم. واخا يعني عندهم تما ما يتكال، ولكن كنقول اللهم supporter هادو ديالنا. وما علاش غادي نبقى نتفرج انا في كاوري غيشرح لي واحد الحاجة اللي واحد خويا العربي اخر هو نفسه غيشرح لي نفس الحاجة. اللهم supporter ولد بلادي. وصافي هذا ما كان. désolé تقلت عليكم و peace ليكم، وصوموا بالصحة والهنا وتهلاو لي فراسكم.